السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تلقاكم هذا الفيديو بخير. جبت لكم حلوة بدون بيض، حش البلبل بال noix de coco، يجي بزاف بنين، اقتصادي، يدير لكم كمية مليحة ومقادير بسيطة، والنتيجة تاعو كيما راكم تشوفوا فيها. شوفوا كيفاش يجي شكله هايل، يجي بزاف بزاف بنين، وكما قلت لكم ما يشدلكمش اليد وما يتعبكمش في الخدمة. هاي ليك الحبة تاعو كيفاش تجي، شوفوا تجي الحبة كبيرة ما شاء الله، ويجي لداخل فيه الكراميل. صراحة يجي بزاف بزاف بنين، تبعوا الوصفة، صراحة وصفه بزاف بنينه. بالنسبة للمقادير عندي 125 غرام تاع مارغرين، انا درت مقادير قليله، ضفت عليها مغرف تاع السكر، مغرف وحده تاع سكر رطب، وزوج مغارف تاع كاكاو بني. سبقت هنايا في الملح و la vanille، ومن بعد نجيب الصفايه وندير كما قلت لكم مغرف كبيرة تاع سكر glacé وزوج مغارف تاع كاكاو، وانا زدت مغرف صغيرة تاع القهوة تاع كاكاو البني، هذاك اللي لونه اسود ماشي البني، زوج مغارف كاكاو بني ومغرف صغيرة تاع كاكاو اسود باش يعطي لي اللون شوية غامق. وعندي كاس تاع الكاوكاو يكون مرحي، محمص ومرحي، ما يكونش مرحي خشين بزاف، مرحي متوسط. ونبدا نخدم المقادير كيف كيف. نضيف عليهم ربع كاس تاع الزيت، هذا ما كاين المقادير. ونبدا نلم في الخليط تاعي حتى يدخل مليح هذاك الزيت في المكونات. باش نضيف الفارينه، عندي الفارينه نغربلها مع نص paquet تاع الخميره. مقادير بسيطة والنتيجة تاعو بزاف بنينه، يجي هايل هذا ال gâteau، surtout الناس اللي ما تحبش البيض. صراحة هذا الكاطو بزاف بنين. نلم العجينة تاعي حتى نتحصل على هذا القوام. شوفوا خلوها شوية طرية، تكون شوية طرية وتلصق، لاخاطر نطيبوها في les moules. انا جبت هذو تاع الكيكات، وزنت الحبة تاعي، وزنتها هنايا 38 غرام، ونديرها في ال moule، نسقمها مليح في ال moule. وندي نطيبهم حتى يحماروا وينشفوا، ومن بعد باش نحيهم. بالنسبة هنا للتزيين عندي noix de coco وعندي شوكولا بيضاء انايا ذوبتها وضفت لها شوية تاع الزيت. نجيب الحبة تاعي تاع الكاطو بعد اللي طيبتهم وبردوا، هاي لك النتيجة اللي تحصلت عليها. شوفوا كيفاش يطيبوا كاع كيف كيف. ونبدا ندهن فيهم بالشوكولا على الاطراف بال pinceau، من الاحسن بال pinceau باش ما ترفدش الشوكولا بزاف. ونرمدهم في ال noix de coco، نزيد نكمل ندهنهم من الفوق. ونرمد الحبة تاعي مليح في ال noix de coco. شوفوا بهالطريقة هذه. هذا هو التزيين تاعهم. دوكا الفراغ هذاك نعمر فيه شوية تاع كراميل، وندير لهم الحبيبات تاع الشوكولا هذوك اللي يجوا في الابيض على شكل بيض، حبات بيض صغار، تلقاوهم عند لوازم اللي يبيع لوازم الحلويات. تشوفوا بهذا الشكل. انا نكمل باقي الحبات ونوريهم لكم مزينين. شوفوا بعد اللي كملتهم جو ما شاء الله، تجي الحبة كبيرة ويجوا هايلين، وما نحكي لكمش على البنه، يجوا بزاف بنان. شوفوا الحبة كيفاش تجي ما شاء الله. شوفوا تجي كبيرة وتجي هايلة، ويجوا كامل كيف كيف على حبه. شوفوا كما قلت لكم هذوك الحبيبات تلقاوهم عند اللي يبيع لوازم الحلويات. دوكا انا نقسم معكم حبه، شوفوا كيفاش يجوا، نقسم معكم حبه ونوريكم القوام تاعو لداخل كيفاش يجي. نقسمها بالموس. صراحة تجي طرية، تجي تذوب في الفم وتجي معمره كراميل، تجي بزاف بنينه. شوفوا كيفاش تجي مرمله. صدقوني الوصفة تاع اليوم بزاف بزاف بنينه، هايلة، تجي هايلة، جايتكم في الجنة، جربوها. صراحة وصفه بزاف بنينه هايلة، صدقوني البنه تاعها وحدها. المهم بزاف بنينه الوصفة تاع اليوم، جربوها وخلوا لي رايكم في التعليقات. بقاو على خير، نشوفكم في فيديو واحد اخرى ان شاء الله. بقاو على خير.